خوتي شوفوا سبحان الله، تم رفض سفير الكيان الصهيوني من فتح الاجتماعات للجمعية العامة للأمم المتحدة قبل كلمة الزعيم الجزائري عبد المجيد تبون. شوفوا سبحان الله، أيا dégage، خرجوا خاطرو ما خرجوا مذلولين. شوفوا سبحان الله، خرجوا من قاعة الاجتماعات. شوفوا No, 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 خرج ما no. يبيك.